الوغ نقراو ليكزارسيس الاول مزيان ونفهمو اش بغاو منا في هاد ليكزارسيس. دونك كما كتشوفو عطاونا لا سويت ديفيني بار الي زيرو، عطاوها لينا كتساوي جوج، وديما كما قلت لكم في الديفينيسيون الاولى في الفيديو الاول ديما لا سويت كتحط على هاد الشكل هذا. الوغ قالوا لك بلي مونطخي كو الي ان كبر مناش من واحد. دونك اللي تفكر معايا راه درت لكم البرهان في الترجع في الفيديو اللي فات. الوغ راه حتى هاد الفيديو هذا درت معاه هو اكزامبل اخر على ريكيرونس. دونك في الثاني قال لك مونطخي كو لا سويت الي ان ديكرواسونت تناقصي، هذاك اللي كنا شفنا شحال هادي. دونك اون ديدوير كو الي ان كونفيرجونت، يعني هاد ليكزارسيس جامع كاع هذاك الشيء اللي كنا شفنا في الفيديوهات اللي فاتوا. دونك سوليسيون. الوغ نبداو يلا ديال اكزارسيس الاول. هنايا في الاكزارسيس الاول عطاونا في السؤال الاول مونطري كو الي ان سوبيريور دو 1. كما كنعرفو باش نمونطريو باللي الي ان كبر من واحد خاصنا نديرو البرهان بالترجع اللي هو كتشوف في الباك لا ريكيرونس. دونك نمشيو عندنا في هاد الريكيرونس 3 كونديسيون. اول كونديسيون من كتكون عندنا كيلكو سوا ان ابارتيان à la famille n، هي كتكون عندنا كيلكو سوا n appartient à la famille n نجمة. اش كنعنيو ب n؟ دونك n يعني في الاول اون سيبوز كدير سيبوزون ان كتساوي زيرو، هذه اول كونديسيون. ولكن الا كانت عندك كيلكو سوا ان ابارتيان ان، اما الا كانت عندك كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال دونك كدير ان كتخالف داك الزيرو، يعني هي كتسيبوزي يا كتفترض ان ان كتساوي واحد وما فوق. دونك نمشيو والكونديسيون الثاني اش كدير الشباب؟ كدير سيبوز هذاك الشيء اللي عطاوك كتولي نتايا تفترضو، يعني داك الشيء اللي عطاوك في السؤال بلي الي ان كبر من واحد كتولي نتا كمعطى عندك، يعني نتا كتفترضو، يعني ابارتيان ان كيولي معطى عندك. والكونديسيون الثالث الشباب مونطرون كو الي ان بليس ان كبر من واحد، كتولي كتمشي باش تقلب على السوليسيون ديال مونطرون كو الي ان بليس ان كبر من واحد. يلا نبداو على بركة الله. دونك اول كونديسيون كما قلنا قال لك سيبوزون كو ان اتيكالا زيرو، هذا غيكون هو السؤال الاول. دونك ان كتساوي زيرو قلنا اش عندنا باللي اي زيرو كبر من واحد. واش كيبان لكم اي زيرو اش عطاوها لكم؟ عطاوكم بلي اي زيرو كتساوي شحال؟ جوج، وجوج بصح كبر من واحد؟ وي بصح. دونك اش كتقولوا ليهم؟ بلي بروبوزيسيون كيديرها بروبوزيسيون فري، نيسيسيرمون فري. وفي الكونديسيون التالي اش كدير؟ سيبوز هذاك الشيء اللي كيعطيوه لك هما سؤال كترجعو نتا في افتراض كبر من واحد، وفي الاخر كتمشي مونطرون كو il ان بليس ان سوبيريور دو ان. يلا نبداو. باش نمونطخيو بلي il ان بليس ان كبر من واحد اش غنديرو il ان بليس ان موان زان، وغنمشيو نحسبوها شحال غتعطينا. يلا عطاونا il ان بليس ان اللي هي شحال؟ هي 4 il ان موان زان سيغ il ان بليس 2 ياك الشباب؟ بليس 2 دونك موان زان.
وغنوحدو المقام بشكل عادي كما موالفين. مقام واحد هو إلي ان بليس دو، دونك الفوق غتبقى 4 إلي ان موان زا، والفوق ملي غنضربو في إلي ان موان زا وغنديرو ناقص باش نديرو أقواس باش منغلطوش بليس دو، وغنمشيو نشرو بشكل عادي. غتولي عندك هي 4 إلي ان موان زا موان إلي ان موان دو سيغ إلي ان بليس دو، وفي الاخر ملي عند إلي ان غتبقى 3 إلي ان موان تروا سيغ إلي ان بليس دو، وفي الاخر اش غنديرو الشباب غنعملو بتخوا، غتولي عندك إلي ان موان زان سيغ إلي ان بليس دو. وباش تعرف لا فارياسيون ديال هاد لا سويت ديالك عاطينك هما باللي شنو عاطينك باللي إلي ان كي دايره il on a que il est n qui est supérieur de 1 alors اشنا هو il est n moins 1 qui دايره supérieur ديال من ديال الزيرو. دونك هاد لا سويتش هادي كي دايره بوزيتيف دونك كبر من الزيرو، يعني اش كتعني بلي il est n plus 1 il est n plus 1 est nécessairement كبر من واحد. Donc, nécessairement, كتبها لكم nécessairement il est 1 plus 1 راه كبر من واحد. دونك هداك الشيء اللي بغيتي توصل ليه راك وصلتي ليه، وفي الاخر كتقول لهم الوغ il est 1 راه كبر من واحد. دونك enfin ولا دونك راه كبر من واحد، وبالتالي كتكون جاوبتي علاش على السؤال الاول. دونك نمشيو نجاوبو على السؤال الثاني. اش عطاونا في السؤال الثاني؟ مونطري كو لا سويتش ديكرواسونت. هاد السؤال مع شحال من مره جاوبنا عليه، راه بزاف المرات الشباب. دونك باش مونطري باللي يا اما كيقول لك لا فارياسيون يا كيقول لك مونطري كيلي ديكرواسونت. مين كيقول لك راه مونطري كيلي ديكرواسونت دونك ضروري خاصها تخرج لك ديكرواسونت. دونك كما كنعرفوا مين كنبغيو نعرفوا لا فارياسيون ديال شي سويتش كنمشيو نحسبوا إلي ان بليس ان موان إلي ان. دونك عطاونا إلي ان بليس ان اللي هي 4 إلي ان موان زا سيغ إلي ان بليس 2 موان إلي ان. غنوحدو المقام بشكل عادي، غتبقى عندك إلي ان بليس 2 غتبقى 4 إلي ان موان زان، غنضربو إلي ان غتولي هي موان عامل ل إلي ان او كاري بليس 2 إلي ان. اونفان غتعطاك شحال؟ غتعطاك إلي ان بليس 2 هنايا، والفوق غتبقى لك 2 إلي ان موان زان موان إلي ان او كاري. دونك غنعملو بواحد الموان باش تبان ليكم، غتبقى إلي ان او كاري موان 2 زي إلي ان بليس 1 سيغ إلي ان بليس 2. وبالتالي غتبقى عندك معادلة إيكواسيون دو دوزيام دوغري، غتبقى عندك إلي ان بليس 1 نعملوها سيغ إلي ان بليس 2 اللي غتبقى عندك كي دايرة دي كرواسونت يعني أصغر من الزيرو. ألوغ ولا إيفيدامون لا سويتش إيفيدامون دوزيام الدراري ما تحشموناش قدام لي بروف. لا سويتش كي دايرة دي كرواسونت. الوغ غنكونو بهذا جاوبنا على السؤال الثاني، وندوزو للسؤال الثالث. اش قالوا لينا؟ اون ديدوير كو لا سويتش الي ان كونفيرجونت. كما كنت قلت لكم ملي باش نعرفوا واحد لا سويتش باللي راها كونفيرجونت يا اما كتكون ديكرواسونت و مينوري يا اما كتكون ماجوري اي كرواسونت. متفقين الشباب؟ هنايا اون اشنو غتقول لهم؟ غتقول لهم اون لا سويتش إلي ان كي دايره مينوري
دونك كيما قلت لكم الشباب وصلنا وصلنا للسؤال 3. دونك كما قلت لكم امتى كتكون لا سويت كونفيرجونس؟ الا كانت مينوري او ميم طون ديكرواسونت، ولا كتلقاو باللي ماجوري او كيديره او ماجوري يعني مكبوره او كيديره او كرواسون تزايديه. يعني هنايا عندنا في هذا ليكزارسيس هذا عندنا لا سويتش الي ان مينوري باغ ان، كار هذاك السؤال الاول اللي عطاونا هما عاونا هنايا الي ان كبر من واحد اي ديكرواسون دونك الي ان كونفيرجونس. دونك وصلنا السؤال 4 اللي عطاونا لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الي ان بليس ان. هاد السؤال اللي كيتعطى بليزيور فوا في لي زيكزامان ديالكم، حداو منه الشباب. دونك كيما قلت لكم الي ان بليس ان كنحاولوا اي اكريتير ديال الي ان على شكل ال، وكنمشيو كنبداو نحلو كتخرج لينا ايكواسيون دو دوزيام دوغري. كتولي عندنا ال هنايا وهنا اي الي ان كنعوضوها ب ال. دونك كنطلعوا هاد ال بليس دو هنايا غتولي عندنا ال او كاري على هاد الشكل هذا بليس دو زيل كتساوي 4 ال موان 1. دونك غنديو هاد 4 ال هنايا غتولي عندنا هي ال او كاري موان 2 زيل وهنايا بليس 1 est égal à 0. كتولي عندنا ايكواسيون دو دوزيام دوغري. كنمشيو كما كتعرفوا معنا الشباب كنمشيو نشدو كالكيل كنديرو مود 5 3. كتعوض الكويفيسيون ديال ا عندنا هو واحد وكدير تساوي، كويفيسيون ديال بي هو موان دو كدير تساوي، كويفيسيون ديال سي هو واحد وكدير تساوي. كتعطيك الحل، عطاتنا الحل ال هو واحد. دونك كتعطيك حل واحد كما كتشوفوا. لو عاودنا وركنا ما عطاكش الحل الثاني. دونك عطاتنا الحل هو واحد. الوغ كتقول في الاخر باللي لا ليميت ديالك دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الي ان بليس ان كتساوي لينا واحد ايفيدامون. دونك وغنكونوا بهذا سالينا ليكزارسيس الاول اللي كان هو هذا كما كتشوفوا معنا. دونك نمشيو الشباب ليكزارسيس الثاني. شوفوا معايا ليكزارسيس الثاني وحاولوا تفكروا فيه، وقفوا الفيديو فكروا فيه عاده شوفوا السوليسيون ديالكم. يلا الشباب اللي غنشوفوا فيه السويتش كي دايره جيومتريك. يلا شوفوا معنا الشباب عطاونا ليكزارسيس لهذا الشكل. نقراو ليكزارسيس مزيان. عطاونا لا سويتش ان ديفيني بار الي 0 est égal à 5, il est 1 plus 1 est égal à 1 plus il est 1 sur 2. Calculez 5 premiers termes de la switch. كما كتعرفوا الشباب من كتبغي تكالكيلي لا 5 premiers termes كتعاوننا هذيك الى سويت اللي كيكونوا عاطينها لك. دونك هذا السؤال الاول وغنديروا السوليسيون ديالو. دونك كتعاوننا هذيك لا سويتش اللي كيعطاونا. يلا شباب السوليسيون ديال ليكزارسيس الثاني. دونك مي كيقول لك اسيدي 5 بروميير تيرم يعني كيعني لك غتمشي تبدا تحسب عندك اي زيرو وغتمشي تبدا تحسب لي 5 بروميير تيرم. دونك مي غتبغي تعوض اي واحد اش تخرج لك؟ هي غتمشي تعوض هاد ان بالزيرو كما كتشوف غتعطيك زائد اي زيرو سيغ دو، وغتمشي تحسب بكالكيلاتريس. هنا عندنا اي زيرو هاي عاطينها لك هي 5. دونك غدير واحد زائد 5 على جوج نديروها في الكالكيلاتريس. واحد زائد شحال 5 سيغ دو وغتعطيك هي 7 على جوج وغتعطيك بهاد الطريقه. دونك الا بغيتي اي دو باش تعوض هنا ان غتعوض بواحد غتعطيك هي واحد بليس اي واحد سيغ
2. حنايا عندنا اي واحد، هاي هي 7 على 2، دونك 7 على 2 هنايا غتولي هي 7 على 4 زائد 1، دونك هي شحال؟ تمشي ديرها في كالكيل وغتخرج لك اسيدي 11 على 4. دونك غنمشيو نشوفو اي 3 بنفس الطريقة، دونك غتولي هي 1 زائد اي لي 2 سيغ 2. دونك اي 2 حنايا عندنا هي 11، تولي هنا 11 على 8 زائد 1 اللي هي شحال؟ 19 على 8. فاهمين الشباب؟ فهمتوا الطريقة؟ أهم حاجة تفهموا الطريقة. إي 4 غتولي عندك هي 1 زائد إي 3 على 2، يعني 19 على 8 على 2 تولي 19 على 16 زائد 1 اللي هي شحال؟ هي 35. نتوما بشوية عليكم و ديروها في كالكيلاتريس. دونك هي 1 زائد إي 4 سيغ 2 كتساوي شحال؟ هي إي 4 35 على 16، 16 جوج هي 32. دونك غتولي عندك 35 على 32 زائد 1 اللي هي شحال؟ هي 67 على 32. متفقين الشباب؟ نتوما بشويه عليكم باش تحاولوا تجربوا، راك عارفين. دونك هاد اللي السؤال الاول مشى. نمشيو نشوفوا السؤال الثاني واش قالوا لينا. قالوا لنا مونطري كو لا سويتش في ان ايتين سويتش كي دايره جيومتريك. باش نمونطريو بلي سويتش واش اريثميتيك ولا نعرفوها ولا جيومتريك، اش كنمشيو نديرو الشباب؟ كنمشيو نحسبوا، حنا نديرو راسنا ما عارفين والو، غنمشيو نحسبوا الي ان بليس ان موان الي ان. واخا هي ما خصكمش ديروا هادشي حيت خاصكم تمشيو تحسبوا باش تعرفوها جيومتريك. واخا نتوما ما خاصكمش ديروا هادشي، خاصكم نيشان ديروا لها في ان بليس ان سيغ في ان. دونك نمشيو نديرو راسنا حنا ما عارفينش ونمشيو نبداو نحسبوا. دونك غتعطيك هي الي ان، الي ان على قوة الله أكبر، الي ان موان دو سيغ دو كيما عاطينا. دونك موان الي ان بليس دو. وغتوحدو المقام بشكل عادي، المقام واحد هو جوج، دونك غتخرج لك الي ان موان دو ها موان دو الي ان بليس 4. متفقين الشباب؟ وغتعطاك في الاخر كتساوي جوج موان الي ان، هاي تمشي هاد جوج مع جوج تبقى جوج، دونك هي موان الي ان سيغ دو. دونك الشباب في الاخر غتبقى عندكم على هاد الشكل هذا. دونك نفرقوها غتعطيك هي واحد ناقص الي ان سيغ دو. دونك غتخرج لكم على هاد الشكل هذا. واش خرجت لكم على شكل غيزون؟ خرج لكم في الاخر غيزون؟ نو ما خرجش لك غيزون، خرجت لك على شكل سويتش. دونك غتعرف هاد الطريقه راه كاع ما سويتش اريثميتيك، يعني غتمشي دير الطريقه الثانيه سيغ في ان وغتمشي تخرج لك بشكل عادي. دونك غتولي هي الي ان بليس ان بليس موان دو سيغ سيغ الي ان موان دو كتساوي لك هي عندنا الي ان بليس ان هاي عطاوها لينا هنايا اللي هي واحد زائد الي ان بليس هاي عندنا هنا. نعوضو يلا يلا الشاب تحركوا معانا. دونك سيغ دو سيغ الي ان موان دو توحدوا المقام بشكل عادي الشباب. المقام موحد هو جوج، هي تعطيك الي ان موان دو. هنا لو وحدنا المقام هنايا تعطيك واحد تولي ناقص واحد، دونك الي ان تولي ناقص جوج سيغ دو. متفقين الشباب؟ نتمنى ما نكونش كنزرب عليكم. دونك غتهبط ديك جوج غتولي هي شناهي كما كتشوفوا. غتمشي هاد الي نتوما شوف غتولي هي الي ان موان دو سيغ هاديك جوج غتهبط. كنعرفوا باللي ا سيغ بي سيغ سي هي نتوما انا ندير لكم الغابيل على القاعده اللي هي ا سيغ بي سيغ سي ايتيغال ا سيغ بي في سي. هذه هي القاعده. يلا نمشيو معكم بشويه بشويه. يلا هنايا اش عندكم؟ هنايا عندكم الي ان موان زان، دونك تهبط ديك جوج تبقى الي ان موان دو. دونك في الاخر غيبقى عندكم واحد على جوج. دونك عطاتكم داك الغيزون هذا كنقولوا لداك الخارج الاخر عطاكم على شكل رقم، دونك هو سميتو الغيزون. دونك في الاخر اللي هو كي حيتاش لا سويتش كي دايره جيوميتريك. دونك لا سويتش كي دايره جيوميتريك.
وغتزيدو نتوما دو لا ريزون كي est égal ان دومي. متفقين الشباب؟ يلا ندوزو السؤال ديال لا ليميت اللي هو غيكون سؤال 3. فاهمين الشباب؟ دونك ندوزو للثالث سؤال اللي هو calculer la limite de n tombeur plus l'infini ديال il n plus 1. دونك الشباب تعطيتكم واحد الغابيل على الكور ديال لا سويت جيومتريك، وقلت لكم باللي ملي كتخرج عندكم كي كتساوي شحال. يلا شكون اللي فكرني؟ درتها لكم الشباب ماشي ما درتهاش. هاي عندي باقا نيش مكتوبه. هاي ملي كتخرج لكم كي كتساوي واحد كتقول باللي لا سويت يا غتخرج لك بليس لانفيني يا موان لانفيني، وملي كتخرج لك كي محصوره بين واحد وناقص واحد كتقول باللي لا سويت كتخرج لك نيشان زيرو، وملي كتعطاك دونك كي كبر من واحد هي فين كتعطاك يا بليس لانفيني يا موان لانفيني. دونك هنايا ما كتعطاكش عفوا، دونك هنايا في سميتو كتعطاك هي إلي زيرو. متفقين الشباب؟ هنايا الشباب عطاتنا كي هي شحال كتساوي، هي واحد على جوج، واحد على جوج ايفيدامون راه محصورة بين ناقص واحد وواحد. دونك شنو غتكون لا ليميت ديالك طون ان طون بيغ بليس لانفيني؟ اش تكون كتساوي الشباب؟ يلا جاوبوني. ديال إلي ان بليس ان غتكون هي زيرو. دونك وبهذا غنكونو سالينا لا اكزرسيس الثاني اللي كان جامع لكم كاع الكور ديال الشابيتر الاولى. دونك الشباب الله يعاونكم، وخليو شي كومونتير زوين الا عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.